السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم راح ندير لكم galette. نبداو على بركة الله. هنا عندنا زوج حبات بيض، نكسروا بالحبه ونشوفوا. سكر هيا نعبروا بالمغرف، 1 2 3 4 5 6، 6 مغارف تاع سكر، ونخلط هنايا. نخلط مليح يذوب لي داك السكر مع البيض. مليح مليح. وهنا عندي كاس زيت قل ربع، ها عندك. بالنسبة لهذه الكاس فيه 6 مغارف تاع زيت، نفس السكر. ونضيف مغرف تاع عسل، بالنسبة للمغرف تاع العسل تعطينا البنه وتعطينا تحميره الكاليت، تجينا محمرة. هنا نضيف مغرف تاع لافاني، نضيف 3 ملح، ونخلط هنا، نخلطو مليح. وهنا خلطوها مليح مليح. وعندنا هنايا حبة تعليم مبشورة، مبشور الليم هكا بيعطينا بنة شابة للكاليت. خلطوها مليح. نضيف هنا كاس تاع فرينه، ونشوف ندير الفرينة ونشوف. هنا مغرف خميره صغيرة تاع خميره كيميائية، ها عندك. نخلطوها. نضيفوا الفرينة، فرينه تكون صافية باش تجينا الكاليت تجينا شابه. نضيف الكاس الثالث تدريجيا ونشوف، نخلط بيدي دروك. هكا نزيد لها شوية فرينه، مازالت شوية طرية، نديروهاش يابسة بزاف، خلوها شوية طرية. وهنا الفرينة دات لي 3 كيسان فرينه، ها شو كي جات دايرة. ها نحلها هنايا هاك، نديرها لا خشينه لا رقيقه. عندي طابع هنايا شو كي داير مدور، نديرو في الفرينة ونطبع به باش ما تلصقليش. هنايا نحادو الاطراف باش تساعدني وهنا هذه تساعدني هذا هكا. ونحط شوفوا كي دايرة الحبة تاعها، ما هي رقيقه ما هي خشينه، هاي عندك. ها ونديروها هنا في سني. السني هذا راني دهنته بالزبده، ومن بعد درت له الفرينة من فوق رشيتها. عندك دوك غنكملهم. هاي عندك بعد ما كملت هنايا، عندك نجيب صفار تاع البيض هيا، ونزيد له وحده نص كافي، نديرها في صفار البيض ونخلط. تعطينا بنه شابه، ذوقها يهبل. عندك حتى نذوبوها مليح مليح، ذوبيها مليح، تذوب في الصفار البيض. خلطوها مليح مليح حتى تذوبها. عندك هنايا شوف كي راه ذابت لي، ها هيا، ونديروها للكالات، دهنوهم صفار البيض مع وهنا راني شاعله الكوشة، راني في واحد 2 دقائق شاعله الكوشة تسخن لي، نكملها ونديرها في الكوشة الطيب. هنا النص كافي تعطيك واحد البنه، الريحة تاعها راهي شابه وتقلع الريحة تاع البيض، ما تخليش هذيك الريحة تاع البيض. وهنا نجيب فرشيطه وندير خطوط هكا، نعاود ثاني هذه ندير لها خطوط كيما هاك، ونعاود ندير خطوط واحدة اخرين هاك، يجونا كي المربعات الصغار فيهم. ونديرها في الكوشة طيب من تحت، ومن بعد كي طيب لي من تحت نحمرها من فوق، هي تجي محمرة شوية من فوق. بما ان رانا في موسم الصيف نديروها لولادنا ونديروها عشويه لوليداتنا، ولا كاش ضياف يجونا ولا حاجة، هيا ونديروها خفيفة وظريفه، توجدوها في 20 دقيقة، ما تديكمش الوقت. هاي الكالات تاعنا بعد ما طابت لي 10 دقائق من تحت و5 دقائق من فوق، شو كي تحمرت وسر الاحمرار مغرف العسل هذيك اللي درتها. ها عندك شوفوا هاي ليك الكاليت تاعنا، اللي بغات ديرها مشروع مربح ديرها وتبيعها للمحلات يشروها عليها. هاي عندك جات شابه وهشيشه وطريه. دوك نفتح لكم وحده، شوف كي جات هشيشه، ها شوف جات هشيشه خيتي. ها عندك، هاي عندك، شوفوا.